الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة رحم الإنترنت. أول مرة تشوفوني تدعمونا بالاشتراك بالقناة وتحطوا زر لايك، تفعلوا الفيديو وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. اليوم راح نجيكم على موقع للربح، موقع الطيور. هاي واجهة موقع. هنا التسجيل، تحط يوزر نيم، إيميل. عندك هنا بترجعك تكتب الباسورد. هون تحط الباسورد، وهنا تحط ترجع تعيد الباسورد. هون تحط كابتشا وانسى حساب. بعد ما تفوت تروح على الدخول، تحط الإيميل باسورد، تكتب الرمز الموجود عندك 1847 دخول. هاي هي واجهة الموقع من جوا. تمام. طبعا بعطيك مكافأة 30 روبل. أول ما تفوت على الإعدادات. حلو. تروح على تفاصيل، دخل حساب البيع. تمام. تعمل حفظ. بعدها بتنزل هون، تدخل رمز BIN للدفع، بتكبس إنشاء. من هنا بتفوت، أول ما تخلص بتفوت تشتري الطير هذا 30 روبل. حلو. بعدها بتروح على مستودع البيض. مستودع البيض هون عندك البيض، بتجمع البيض. من هنا بتعمل تبادل على البيض. هاي تعملنا تبادل، كان تبادل ناجح. المشتريات الإخراج عندكم. هنا مكافآت، في عندك مكافأة كل ساعة تحصل على المكافأة. عندك مكافأة يومية، وهنا بتحصل على المكافأة. تمام زي ما انتم شايفين معنا. هون في عندك ركوب أمواج، 21 سنة بتاخد 5 فضة. تمام. وهي مجلس الوزراء. هون طلب الدفع. هون نحط 1 روبل، بندخل رمز BIN. حلو. كريش أجل مبلغ أقل من الحد الأدنى. عندك كل 100 روبل، كل 100 فضة ب1 روبل. كل 100 فضة ب1 روبل. عندنا 160، 1.6. مبلغ أقل من الحد الأدنى. احنا شربنا سهل الله بسحب من أول. حلو. عندك هون المشكلة إنه لسه لازم بدنا كمان، عندك للإخراج كمان بدنا عشان نقدر نخرج. هون عندك الحساب VIP 3000 روبل. تكلفة روبل تحول حسابك VIP 30 روبل، عفوا 3000 روبل. تمام. هاي هو الموقع. احطلكوا رابط عفوا احطلكوا رابط الموقع في الوصف. طبعا السحب بدون، ما بطلب منك أي إشي للسحب. أنا سحبت قبل هالمرة، سأفرجيك إثبات السحب. هي إثبات السحب من الموقع. هذا هو إثبات السحب. سحب قبل يومين، قبل 3 أيام تقريبا، سحبت 1 روبل، وصلني 99. لما نسحب مرة ثانية كمان، حرجع كمان أنزل لكم إثبات السحب مرة أخرى. الحد الأدنى للسحب، الحد الأدنى للسحب من 1 روبل ل100 روبل. لا، 1 روبل يساوي 100 كابتشا. الحد الأدنى للسحب 5 روبل. أول مرة بكون الحد الأدنى للسحب 1 روبل، بعدها بيجي
هذا هو شرح الموقع. ياريت إذا عجبكم تدوسوا لايك للفيديو وتعليق تحفيزي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.